في يوم من الأيام عاد أحمد من المدرسة. أبي، لقد تأخرت. أحسنت يا بني، ولدي لك مفاجأة جميلة. إنه في غرفتك. هيا. فوجد هدية كبيرة ساعد بها كثيرا. إنها أسطوانة. أبي ماذا يوجد داخل أسطوانة؟ إنها تحتوي على عديد من الصور وأفلام فيديو. حتى نقوم بفتحها نحتاج إلى وحدة المعالجة المركزية. ولكن يا أبي، كيف لنا أن نرى ما بداخلها؟ حتى نرى ما بداخلها نحتاج الشاشة. إذن يا أبي، وكيف لنا أن نتحكم بها؟ هنا يا بني نحتاج إلى الفأرة. إذن يا أبي، وما هذه؟ إنها لعبة المفاتيح صديقة الفأرة، وإنها تحتوي على العديد من الأزرار، الأرقام والأحرف، اللغة العربية والإنجليزية. إذن يا أبي، شاهد ماذا تحتوي هذه الأسطوانة. حسنا يا بني. أجزاء الحاسوب الأربع، لوحة مفاتيح وفأرة، لا ننسى أيضا الشاشة ووحدة معالجة مركزية.